ايه ده يا حاج، انت مش فاكرني؟ انا بتاع الاقلام اللي جيت لك من 4 سنين. افتكر كده. يا رب النهارده ربنا يسترها ان شاء الله ونبيع اي حاجه ونخش بقى للراجل ده، يمكن ياخد مننا حاجه. السلام عليكم يا باشا. حضرتك انا ببيع اقلام وببيع الواحد ب 3 جنيه ونص زي ما انت شايف كده، ولو هتاخد مني كميه كبيره وهدولك بسعر حلو 3 جنيه وربنا يكرم. اه انت بتبيع اقلام؟ اه شوف محتاج اقلام كده عندي ولا لا صحيح؟ اه تصدق ما عنديش اقلام؟ اه والله ما عنديش. طب انا هاخد الكميه كلها منك، هتحسبها لي على كام؟ بص يا باشا، انا معايا 100 قلم كل واحد ب 3 جنيه ونص، انا ممكن احسبه لك ب 3 جنيه و3 في 100 ب 300، ورزق ورزقك على الله وخلي عنك خالص. طب هات الكميه اللي معاك دي كلها. ماشي اتفضل يا باشا. انت قلت كام؟ 300 جنيه. 300؟ اه طيب